يا صباح الخير على كل المتابعين. حلقة جديدة يا جماعة راح تكون من داخل كربلاء. اليوم أنا طبيت من سوق العلاوي، فدا افتر بالدرابين، فدلوني على مطعم، هو مو مطعم، قاعدة كلش بسيطة، يسوي معلاق. قالوا، انا بعد ما مجربه، بس قالوا يسوي معلاق كلش طيب وهم يعني كلش قديم. واللي لفت انتباهي اللي هو حاليا قدامي، القعدة كلش بسيطة بالقاع لو على الكراسي هاي القديمة وعلى القنفات القديمه، فشي كلش حلو. تعال خل اشوفكم المكان. ليش نحكي هواي؟ خل اشوفكم المكان. هذا المكان يا جماعة اللي قاعد احكي لكم عليه. شوفوا المكان، شوفوا البساطه، شيء ولا اروع. هنا طبعا ابو محمد ابو المعلاق. حجي شلونك؟ شلون الصحة؟ صار لك قد حجي هنا؟ ليش وقت؟ ايش قد؟ قبل معركة أحد هناك. ما شاء الله. ايش عندك هنا حجي؟ وشلاوي. معلاق وقلب وشلاوي. شنو نوع المعلاق اللي تسويه؟ كله ما غنم. حلو. هاي المنطقة شو اسمها حجي؟ باب النجف. باب النجف؟ شلون دا تبيع حجي النفر؟ شلون دا تبيع الشيش؟ النص بأربعة والنص نظر ب6. النفر ب6 والنص ب4. صدقوني احلى شيء بهذا المكان قبل الاكل وقبل المعلاق انه القعدة البسيطة. شوفوا المكان البسيط، منطقة من هاي الشعبية الحلوة اللي تجون تاكلون بيها. شوف شوف شوف. هاي خلينا كل الشغلات الموجودة. قاعدة بالقاعد تخبل. بسم الله. هذا مجاني. يطلع هذا ب1000 دينار. تجون هنا الصبح تتونسون، تاكلون معلاق وقلب وشحم وهاي الشغلات. بس يا جماعة خلينا نكمل هذا المعلاق والشحم، وراها نشرب لنا كوب شاي يعدل مزاجنا. يلا يا جماعة تعالوا يلا. وهسه يا جماعة بعد ما كملنا جولتنا بداخل كربلاء، مثل ما عودناكم ان جولتنا بواحد من اجود انواع الشاي ممكن تشوفوها بكل المحافظات، اللي هو شاي قرجيه. انصحكم تجربوه لان طعماته كلش طيب. ونشوفكم اكيد بحلقة جديدة ومكان جديد. اخوكم محمد البرنس، في امان الله.